السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. اليوم جايب لكم شرح نشر صورة على جوجل. شباب، شلون تنشر صورة على جوجل؟ تدخل على جوجل وتكتب بالبحث، تكتب صورة، صورة، تنطي بحث، راح يطلع هيك. شباب، طريقة كلش سهلة، بس اتبع الخطوات وياي. تنتقل على الصور، هنا الصور، تنتظر يحمل وتدوس على الخيارات. هاي الخيارات تدوس عليها وتدوس طلب موقع الكمبيوتر، طلب موقع الكمبيوتر. راح تطلع لك هيك هاي الصفحة. تنتظر على ما يحمل. انتظر يحمل. اي شباب، دوس على هاي الكاميرا، هاي الكاميرا ندوس عليها، راح يطلع لك هيك. تدوس تحميل صورة، تحميل صورة، وتضغط على اختيار الملف وتروح على المستندات وطبعا الاستوديو، تختار صورة تنشرها. هسه مثلا هاي كلاش اوف كلانس، تنتظر يحمل. من تختار صورة راح تطلع لك هاي الصفحة، راح اقول لك افضل تخمين لهذا الصورة كلاش اوف كلانس بوستر. شباب، تقدر تغيره هنا، راح يطلع لك تمسح هذا المكتوب هنا، راح اقول لك اكتب وصف للصورة هنا. يعني شخص اذا يريد يبحث عنها شنو يكتب؟ مثلا يكتب كلاش اوف كلانس، تعطيه الذهاب. ومن تنطيه الذهاب بهاي الحالة، راح يكون عندك كل شي وكل شي تمام ونشر الصورة. وهذا شرح لليوم، وصلنا لنهاية المقطع، ولا تنسى اشتراك إذا ما كنت مشترك، ولايك وسبسكرايب. مع السلامة.